السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد. كنا déjà درنا واحد الفيديو على كيفاش نقدروا يعني بسهولة نزيدوا واحد المنتج نتاجر برو، نزيدوا معاه يعني stock ديالو، الامور ديالو، كلشي. في هذا الفيديو غادي نوريكم يعني كيفاش تقدروا تزيدوا واحد المنتج بلا stock ديال البداية. مثلا مازال ما يعني بغيتي دير واحد تزيد واحد ال produit ولكن مازال ما حسبته، مازال غادي تحسبو. في الحالة كتزيد ال produit ما كتزيدش فيه stock البداية، وكتقدر تزيد stock البداية من بعد. هادشي اللي غادي نوريكم في هذا الفيديو ان شاء الله. اول حاجة كنديروها هي كنمشيو للمنتجات، كنديرو زيد منتج هنا. طبعا كيف ما درنا في الفيديو اخر كنزيدو يعني الفوتو ديالو، السمية ديالو، الامور ديالو كاملين. هنا فنزيد stock ديال البداية اللي كنزولوها، donc حنا ما بغيناش نزيدو stock ديال البداية في الاول حيت مازال ما حسبنا، كنزولوها كنديرو زيد منتج. فاش كنديرو زيد منتج كيتزاد معنا بحال هاد الطريقة هادي، كيكون عنده stock zéro. المنتج كيتزاد عادي بكلشي ديالو من غير stock كيكون zéro في الاول. نقدروا كاع ندخلو نشوفو يعني التفاصيل ديالو. المنتج تزاد بكلشي ديالو. دابا درنا الحساب، حسبنا ال produit وبغينا نزيدو stock. في هاد الحالة شنو كنديرو؟ كنمشيو للاجراءات، كنمشيو لهاد ثلاثة النقاط هنا وكنديرو تعديل stock بسرعة. كنديرو تعديل stock بسرعة. السبب في هاد الحالة كنديرو stock ديال البديه. طبعا stock ديال البديه كيعطينا بلي راه هاد يعني التعديل غيدخل سلعه عند ال système، وكنديرو كمية مضافة. حنا مثلا درنا الحساب لقينا مثلا 34، كنزيدو 34 هنايا. الا كانت شي ملاحظة يعني ديرو ملاحظة complet، يعني اول حساب غنديروه، وكنديرو تسجيل التعديل. صافي هنا كيف ما كتشوفوا راه تبدل ال stock ولا 34. ونقدروا كاع يعني الا بغينا نشوفوا التفاصيل ديال هاد التعديل اللي درنا، كندخلوا تعديلات stock وكنلقاو بلي راه اخر تعديل هو السبب ديالو هو stock ديال البديه، وزادنا 34 pièce في stock. والى دخلنا كنلقاو بلي راه هاد ال produit هذا تزاد في 34 pièce وبالملاحظه ديالو و la date فوقاش تزاد وكلشي. donc هذا كلشي بالنسبة لهذا الفيديو، شكرا.